الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال: ارحم امتي بامتي ابو بكر، واشدهم في امر الله عمر، واصدقهم حياء عثمان، واصراهم علي، ففاطمه سيده نساء اهل الجنه، والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه، وحمزه اسد الله واسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن سائر الصحابه اجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واصلحهم واصلح ذات بينهم، واجعل في قلوبهم